les stories تاع اليوم ماشي هادو هما، كاين des stories وجدتهم لكم دوك شوية نحطهم. جيت نلونسي لكم une nouvelle émission كيما حلمت بها وكيما تخيلتها وكيما ايماجينيتها وكيما وقفت في المراية وهضرت مع روحي comme si راني فيها. هاد l'émission راهي réelle، راح تولوا تشوفوها في شروق TV. C'est mon premier bébé à moi، العقوبة le bébé، le vrai bébé ان شاء الله يا ربي. شوفوا، انا انسانه تعبت بزاف، تعبت بزاف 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 في حياتي، وكومباتيت وقريت وسهرت وبكيت وصرالي كلش، mais كنت نامن بلي il viendra le jour وين حتولي عندي هاد l'émission. مانيش قادرة نهضر. Bon bref، قعدوا تحلموا وتامنوا باحلامكم، ونخلي لكم la vidéo تشوفوها. انكوراجيوني، خلوا لي des commentaires لتحت، تهلاو في روحكم بزاف بزاف. الورد والحب والهنا وكاع الحاجات الشابين. ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا مهنيات. انا ça va الحمد لله. كاين واحد الاشكالية في الدنيا دائما نتلاقاو بها، نصيبوا اللي نحبوه ما يحبناش واللي يحبنا ما نحبوهش، صح ولا لا؟ لا نروحوا نقصوا هذاك البنادم، نقولوا له بصح حنا نحبوك وانت علاش؟ يقول لك انا ما نحبكش، انا ما نحبكش. C'est simple، clair، والجواب واضح. ما يحبناش بصح حنا ما نتقبلوهاش ونكملوا موراه ونقول لك نسي، بالك غدوه يحبني، بالك غير غدوه يحبني. كاش انسان يتوسل من انسان مشاعر نبيلة كما الحب؟ الحب ماشي صدقه، ماشي نروح ندوموندي من الناس ولا من واحد يصدق عليا شوية sentiment ونقعد نحارب في روحي ونامن اوهامي بلي يجي نهار وين راح يحبني، وكاع واش يقولوا صحاباتي ودارنا و la famille وكامل نرميه للحيط. ما عندكمش الحق، انا اللي عندي الحق، راني نحارب حتى يولي يحبني. واش راكي تحاربي؟ واش راكي تحاربي؟ ديروا في بالكم بلي كنتو تحاربوا في رواحكم، ما كنتو تحاربوا على جال حتى واحد. ديروا في بالكم بلي هذا البنادم ماشي سامع بكم كاع، ما كوش كاع تجوزوا في بالو، ما تخطريش اصلا على بالو، ما كان حتى sentiment لا قدر الله غدوه capable نحكوا فيها، ما كاش. تخيلي بلي تحاربي على جال بنادم ما يخممش فيك même pas، même pas. تخيلي بلي كي تحاربي في روحك وهذوك الاوهام باش تامني بيهم، ونفرض مثلا يعني خمم فيك وربحتيه، واش تربحي؟ تربحي كائن برك، مجرد من الاحاسيس. تقعدي كاع حياتك تمديلو وهو يدي، تحبيه وهو لا شعور، تخزري فيه وعينيك يبرقوا وهو ماشي سامع بيك. تخيلوا هذا الحرب خاسرة، هذا الحرب خاسرة 100%، ما راح تربحي فيها والو، ما راح تربحي فيها والو. تخسري روحك باش تربحي بنادم، وهذاك البنادم ما يحبكش. Très grave. ما تسمحوش في روحكم على جال حتى حاجة في الدنيا وتقولوا معليش وغدوه يتبدل. راح تكملي حياة انت تبكي فيها على المخدة كل ليلة وهو يضحك ويقصر وعايش حياته. Parce que علاش؟ انت اللي obligée، انت اللي حبيتي، انت اللي جريتي، انت اللي قلتي معليش وتبعتي واش كاين في راسك. القلب لحمه ماشي bouton نعبزوها يحبني نعبزوها ما يحبنيش. لا لا، الحب يجي وحده، مشاعر هكا ما نشروهاش، ما نشروها حتى حاجة في الدنيا. Alors اشري روحك انتيا وكسبيها وما تستسخريها، ما تبيعيها، ما تمديها، ما تسمحي فيها على جال حتى حاجة في الدنيا مهما كانت درجه التعلق. بالك تقولي على l'après-shampoing اللي درتو به حاله وخلاص والناس ماهيش تصيبو كيف حكايتو. هاوليك l'après-shampoing البارح كي طاقيت هذيك الطفلة اللي صابتو قلتو لي عاودتو سقسيتوني عليه. Eh ben هاوليك تاع Top Magic يدير 12500 maximum البنات، يدير 15000، c'est le max. شوفوا القرعة تاعو قد منها، شوفوا 750 ميلي، 750 ميلي تشد vraiment comme pas possible و qualité top، يعني petit prix، يهيدراتي les cheveux. صح نعطيكم une petite astuce واش ديروا كي تابليكيه في شعرك، طميه بسربيته وخليه هكا يسخن bien لداخل في شعرك ومن بعد تشليه. Franchement résultat fort. هم تاني des gels douche وريتهم لكم la dernière fois، كاين بزاف بنات تاني تستاوهم وبعثوا لي قالوا لي ساره sont vraiment magnifiques. شوفوا القرعة شحال فيها، الله يبارك، quantité plus qualité. Gel douche هذا سيتو معاكم يرغون. تقدروش تخيلوا شحال يرغوان. هذا تاع الرمان وهذا تاع les fleurs. شوفوا هاد les deux senteurs، واو. و le prix شحال؟ 25000، 30000، c'est le max. كيف كيف فيهم 750 ميلي، يشدوا لكم بزاف. والحاجة اللي مليحة فيهم كيرغونو مليح. انا ال gel douche ما يرغونش ما نحبوش، نحب هذاك ال gel douche اللي يدير la mousse، وهادوما vraiment يديروا la mousse ويرغونو très très bien وريحتهم top. خلوني نحكي لكم على هاد الجلابه الشابه. mais شوفوا شحال شابه، من عند لاكي، بزاف شابه تهبل، يسموها قطيفة الهواء. هاد الجلابه elle est juste magnifique، عجبتني. شوفوا شحال شابه، نوريها لكم. هذيك الجلابه شوفوا شحال شابه، la couleur تاعها elle est sublime. بعثت لي هديه في ال rose وبعثت لي وحده في ال bleu vert، بزاف شابه. شوفوا pratique، تقدروا تخرجوا بيها، تروحوا تلبسوها في عرس هكا au lieu عبايه. Franchement ça passe partout. انا نموت على الجلابات وعجبتني بزاف بزاف. انا expérience في الجلابات، ما نقول لكم الجلابه اللي مخدومة شوية ولا هذه مخدومة très très bien. شوفوا هنا les détails تاعها، franchement merci beaucoup. بنات الحكايات كي تبعتولي راني هنا، راني نسيي ال max نريبوندي عليكم كامل، وراني هنا خوتكم à tout moment. بعتولي pas de problème، على العين والراس. بعتولي برك des mémos، ماشي كتيبه. Je préfère des mémos نقدر نسمعهم، نقدر ندير quitte ونسمعهم، نقدر نخدم شغلي ونسمعهم et cetera، ونجاوبكم كيف كيف. راني la plupart نجاوبهم des mémos تاني باش يفهموني خير من الكتيبة. هكذا تهلاو لي في روحكم، bye bye.